السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا اخوان، جاي اصيد سمك، جاي انحشه الى الشبكة ناصبها بالبزل. يا الله، طبعا هسه بيها وحدة الشبكة هاي، اقربها لكم، هاي بيها وحدة حاليا. ان شاء الله يعجبكم الفيديو صيد الاسماك. والله هنا الفيديو اخلي الكاميرا هنا واضحة ما شاء الله. دقيقة، يا الله، شاهدوا المقطع للأخير يا اخواني. اما اخلص صيد اسماك. يا علي، يا وحدة يا اخوان. نازل حرق بالعملة ويرش بنار، نازل حرق بالعملة ويرش بنار، هذا أحمد معروف راعي المليار. وين راعى الهيبة راعى العزم وبإصرار، هذا أحمد مثله ملاقي يا اخوان. ويل كل الهلا باحمد وجهه حنطاوي، ناس الحرق بالسهرة رش كيماوي. يلا مثله والله ملعاقي صار مداوي، مثلك يا احمد شيبت حتى الرضعان. بس احمد وديرها. مثل ما شفتوا هذا السمك خشنية ما شاء الله. طبعا هذا الخط من فوق اسود وهذا ابيض. طبعا الخشنية كبيرة. نهاية الحلقة وصلنا، ان شاء الله تعجبكم الفيديو.